FM. الكلمة ليك. هذم ناس وكانوا معناها مش بالهم يا ولدي، راهو تجاوزناك الماركه، مسكر بيروك وتعمل معناها، فهمني، معناها واحدة شوية معناها فيسبوك وشوية معناها صحافة وتبعث الوزير. c'est fini، c'est dépassé maintenant. انا نقول لك حاجة اخرى، même la diplomatie tunisienne اللي مش فاهمه شنو الدور نتاعها، عندما تونسي مش يقتل 80 واحد في نيس، ما تبعثيش واحد مشكلته معناها يحل مشاكل ال FCR، تبعث واحد يفهم لك معناها، فهمني، معناها في العلوم السياسيه، تفهم، تبعث واحد يفهم معناها في العلوم الانثروبولوجيه، في ال sociologie، ويفهم علاش معناها التوانسة وصلوا للحد هذا. c'est ça la nouvelle diplomatie نتاعنا، elle n'est pas que économique seulement، elle n'est pas que تدبير راس، فهمني، c'est totalement dépassé maintenant. اش معناها مازال ما حلناش حتى توا معناها السفارة نتاعنا في ليبيا؟ c'est quoi cette anomalie inimaginable؟ تعرف اللي السودان اللي تمول في المجموعات اللي تحارب في معناها الجنرال حفتر عندها un consulat محلول في البيضاء. معناها وصلت لحد، سامحني سي، اني وصلت اني معناها نستشهد بالسودان، راهو شيء يقهر. Cap FM. الكلمة ليك.